السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد من قناة Monsieur Karim. Aujourd'hui, je vais vous parler comment vous pouvez réserver un billet à la gare et les vocabulaires de la gare. النهاردة هنتكلم على ازاي تحجز تذكرة في القطار، وازاي تعرف كل المصطلحات اللي هي علاقة بمحطة القطار. طيب، هو هنا طبعا احنا بنتكلم على القطار ومصطلحات القطار ومصطلحات عربة القطار لوتران، وكل الحاجات اللي موجودة فيها. تمام، تعالوا نشوف كده مع بعض. أول حاجة، Romain est à la gare. Il demande des informations pour aller à Paris. On peut acheter un billet de train au guichet ou à la billetterie automatique. Pour connaître les horaires, on regarde le panneau d'affichage. طيب Romain est à la gare. Il demande des informations pour aller à Paris. On peut acheter un billet de train au guichet ou à la billetterie automatique. Pour connaître les horaires, on regarde le panneau d'affichage. طبعا رومان est à la gare. À la gare, que veut dire à la gare? À la gare اللي هي محطة القطار. محطة القطار. Il demande des informations pour aller à Paris. طلب معلومات عشان يروح فين؟ باريس. On peut acheter un billet de train. ممكن نشتري تذكرة قطار من جيشي. الجيشي اللي هو شباك التذاكر. و à la billetterie automatique. البيلوتري اوتوماتيك اللي هو المكان اللي انت ممكن تحط الكاش بتاعك او الفيزا كارت بتاعتك فتطلع لك التذكرة اوتوماتيك. تمام، طبعا الكلام ده في فرنسا يعني. pour connaître les horaires عشان تقدر تعرف المعلومات. on regarde le panneau d'affichage. le panneau d'affichage اللي هو اللوحة اللي هي لوحة الإعلانات. دي بتبقى فيها تران. التران ده اللي هو نوع القطار اللي جاي. زي ما هنشوف المصطلحات بتاعت نوعية القطار. ده نوع القطار اللي جاي، يعني التي جي في اللي هو القطار السريع أو فائق السرعة، وده النيميرو بتاعه رقمه، والار اللي هي ساعة الوصول بتاعته، والديستيناسيون اتجاهه اللي هو رايح باريس، والفوا اللي هو رقم الرصيف. رقم الرصيف اللي انت هتاخده فيه. بعد كده تران تي ار اللي هو القطار الإقليمي. تمام، القطار الإقليمي. النيميرو بتاعه، الار الساعة بتاعته، الديستيناسيون اتجاهه موناكو. دي بلد بره فرنسا، موناكو، او جوه فرنسا يعني، اسف. فهو اسمه قطار اقليمي سريع، يعني بيتجه ايه جوه البلد بس هو سريع. والفوا اللي هو الأ، الرصيف بتاعه الأ. تمام، كده احنا ايه عرفنا الفوكابولاري الاساسي، او يعني الحاجات الاساسيه اللي احنا هنتكلم عليها في الموضوع الفيديو بتاعنا النهارده. طيب نخش على الفوكابولار. الفوكابولار ده الشكل الايه البي التذكره. تمام، طبعا الاس ان سي اف دي اللي هي ايه، تعالوا نسمعها. Société nationale des chemins de fer français. سوسيتي ناسيونال دي شومان دو فير فرونسي، يعني زي ايه سكك حديد مصر عندنا كده. فبيقول ايه الاتحاد العام لسكك حديد فرنسا، او المنظمه العامه لسكك حديد فرنسا. تمام. طبعا هنا ايه نيسفيل دي لا فيل دو ديبار. اسمها ايه تاني؟ La ville de départ. لا فيل دو ديبار. لا فيل دو ديبار دي اللي هي ايه المكان اللي انت بترحل منه، خلاص، اللي انت ماشي منه. انت ماشي من نيس هتوصل لايه لباري. باري اللي هي ايه La ville d'arrivée. لا فيل داريفي اللي هو المكان الوصول، مكان الوصول. طيب هنا ده ان ادولت. ان ادولت اللي هو ايه لو نومبر دو فواياجور. Le nombre de voyageurs. لو نومبر دو فواياجور اللي هو عدد المسافرين. ان ادولت اللي هو ايه شخص كبير او شخص بالغ واحد. تمام. طيب هنا دي بيقول لك ايه ها La date limite d'utilisation. لا دات ليميت ديوتيليزاسيون اللي هو التاريخ السماح بتاع التذكره، يعني هو صالح لحد كذا. تمام، او قلنا دات ديبار رحيل، اريفي الوصول. دي اسمها ايه Le type de tarif. لو تيب دو تعريف. لو تيب دو تعريف اللي هو نوع التذكره. نوع التذكره هنا بلان تاريف، تذكره كامله، يعني في ناس بتاخد خصم على التذكره فتبقى دومي تعريف. هنا ده في بلان تعريف تذكره كامله. تمام.
وبعد كده اخر حاجه عندنا اللي هو ايه؟ Le prix. لو بري، اللي هو الثمن. والثمن ده يبقى ايرو او ايه اون فرانك، يا ايرو يا فرانك، طبعا عمله ايه؟ لا فرنسا. طيب تاني حاجه عندنا في الفوكابيلار اللي هو فاجون. الفاجون اللي هي عربه القطار. الحاجه بقى اللي بتبقى موجوده في عربه القطار. طيب Une plateforme. une plateforme اللي هو المكان اللي انت بتطلع. يعني هنا مثلا دي اسمها ايه؟ Monter dans le train. مونتي دون لو تران، الصعود الى القطار. فلما انت بتصعد للقطار اللي هو بتبقى في حاجه اسمها بلاتفورم اللي هي زي ايه؟ المنصه اللي انت بتطلع عليها. تمام. وبعدين انت لو هتنزل من القطار اسمه ايه؟ Descendre du train. descendre du train. اسمها ايه؟ descendre du train. تمام. طيب الكرسي اللي انت بتقعد عليه اسمه ايه؟ Un siège côté couloir. اسمه ايه تاني؟ Un siège côté couloir. un siège côté couloir. طيب وايه تاني؟ Un siège côté fenêtre. un siège côté fenêtre. خلاص un siège côté fenêtre. السياج ده اللي هو الكرسي. الكرسي ده يا اما كوتي كولوار، يعني كرسي بجوار الطرقه، او كرسي بجوار ايه؟ النافذه. خلاص دي طبعا اسمها ايه؟ لو كولوار. Le couloir. لو كولوار. خلاص اللي هي الطرقه. تمام. طيب طبعا اي الفاجون او عربة القطار اسمها ايه؟ بيبقى فيها Les toilettes. لي تواليت. فيها ايه Les تاني؟ toilettes. فيها تويلت. تمام. فيها تواليت. طيب دي اسمها ايه؟ Un casier à bagages. اسمها ايه تاني؟ Un casier à bagages. ان كازيا باجاج. ان كازيا باجاج اللي هو المكان اللي انت بتحط فيه الشنط بتاعتك. المكان اللي انت بتحط فيه الشنط بتاعتك اسمه ان كازيا باجاج. خلاص. ودي قلنا اسمها بلاتفورم، دي المنصة التانية او يعني المكان التاني اللي انت بتنزل منه. خلاص. والقضبان اسمها ايه؟ لي راي. Les rails. اسمها ايه؟ Les rails. لي راي اللي هي القضبان. خلاص. طيب نخش على بعض المصطلحات التانية. Une couchette. اون كوشات اللي هو انت مثلا واخد قطار، بيبقى فيه قطار نوم. خلاص بيبقى فيه سرير، فبتبقى ايه؟ اون كوشات. طيب بعد كده عندنا Une place handicapée. اون بلاس هانديكابي، مكان لذوي الاحتياجات الخاصة. Un bar. ان بار اللي هو مكان للمشروبات. Un accès au vélo. ان اكسي او فيلو. ان اكسي او فيلو اللي هو المكان المخصص لركن العجل او للوصول ان انت توصل لايه؟ للعجلة بتاعتك. Vente ambulante. فونت امبولانت اللي هو مكان الباعة الجائلين والناس اللي بتبيع المأكولات والمشروبات. Train à grande vitesse. تران ا جران فيتاس اللي هو القطار الفائق السرعة والقطار السريع جدا. Train express régional. تران اكسبريس ريجيونال اللي هو القطار الإقليمي السريع. القطار الإقليمي السريع اللي هو بيتجول ما بين المدن الداخلية، وفي نفس الوقت هو سريع. Société nationale des chemins de fer français. دي اللي هو ايه؟ زي ما بنقول عليها سكك حديد فرنسا، او المنظمة سكك حديد فرنسا. Un guichet d'information. ان جيشي دانفورماسيون اللي هو ايه؟ مكتب الاستعلامات. Une réservation obligatoire. une réservation obligatoire اللي هو الحجز الإجباري، إن أنت لازم تحجز يعني في المكان ده أو بالطريقة دي. Un chariot. Un chariot. ان شاريو. الشاريو اللي هو العربية اللي أنت بتحط فيها عليها الأمتعة بتاعتك. Une consigne. اسمها إيه تاني؟ Une consigne. une consigne. une consigne اللي هو المكان اللي أنت بتشيل فيه الحاجات المهمة بتاعتك. خلاص. اللي هي شنطك، فلوسك، أي حاجة. طيب نخش بقى على الديالوج. ازاي انت تعمل ديالوج عشان على جار تحجز في ام بي على جار تحجز تذكره في القطار. تعالوا نسمع مع بعض كده.
Un billet pour Paris, s'il vous plaît. Aller-retour ou aller simple? Vous désirez une place fumeur ou non fumeur? Aller-retour, non-fumeur, en deuxième classe. Combien ça coûte? 107,90 €. Est-ce que vous avez droit à une réduction? Non, plein tarif. Est-ce que le train est direct? Non, il y a une correspondance à Lyon. À quelle heure part le train? À 17h30. Vous arrivez à Lyon à 20h42. La correspondance est à 20h45. Combien de temps dure le voyage? 7 heures. À quelle heure le train arrive à Paris? 0h42. Comment payez-vous? Par carte bleue, par chèque ou en espèces? Je paye en espèces. Sur quel quai se trouve le train, s'il vous plaît? Quai numéro 3. N'oubliez pas de composter votre billet. Merci, au revoir. طبعا هنا ديالوج ان بييه بور باريس سيل فو بلي. احنا اتفقنا خلاص البييه اللي هي شكل التذكره اللي احنا ايه قلنا عليها اللي هي قدامكم دي. ان بييه بور باريس سيل فو بلي، تذكره باريس من فضلك. لومبلويي اللي هي الموظفه. عرفت منين انها فيمينا؟ عشان se termine par e à la fin. في اوتر او à la fin، في او تانية في الاخر. عليه رتور اللي هي ايه؟ بالظبط كده، السهم رايح جاي يعني ذهاب وعوده. يعني ايه ذهاب وعوده؟ يعني انا رايح من القاهره للاسكندريه ومن الاسكندريه للقاهره، يبقى انا حاجز ايه؟ بدل ما احجز مرتين لا انا بحجز ذهاب وعوده. دي اليه رتور. طيب في كمان ايه؟ عليه سامبل، ذهاب فقط بلا عوده. vous désirez une place fumeur اللي هو ايه؟ مدخن. و non fumeur اللي هو ايه؟ غير مدخن. aller retour رومان بيقول aller retour ذهاب وعوده، non fumeur غير مدخن. en deuxième classe درجه تانية. combien ça coûte؟ كام الثمن؟ 107,90 €. الحساب 107.90 €. est-ce que vous avez droit à une réduction؟ هل انت ليك الحق في réduction تخفيض؟ réduction يعني تخفيض. non plein tarif يعني تذكرة كاملة. est-ce que le train est direct؟ هل القطار مباشر؟ non il y a une correspondance à Paris à Lyon. correspondance زي يعني نوع من انواع التوقف، نوع من انواع الايه التوقف زي ما هو في الصوره قدامكم. à quelle heure part le train؟ يعني ايه part le train؟ يعني يرحل، verbe partir. à quelle heure part le train؟ يعني في اي ساعه سيرحل القطار. à 17h30 الساعه 5:30. vous arrivez à Lyon، arriver اللي هو ايه verbe arriver اللي هو يصل، الوصول، سيصل à Lyon à 20h42 الساعه 8:42. La correspondance est à 20h45 والتوقف اللي هو اللي احنا قلنا عليه ده او الانتقال، هو هنا توقف. correspondance المقصود بيها هنا التوقف، الانتقال لقطار اخر. La correspondance est à 20h45. combien de temps dure le voyage؟ كم من الوقت ستستغرق الرحلة؟ 7 heures 7 ساعات. à quelle heure le train arrive à Lyon à Paris؟ في أي ساعة القطار سيصل إلى باريس؟ à 0:42 يعني 12 منتصف الليل 42 دقيقة. comment payez-vous؟ إزاي هتدفعوا؟ par carte bleue. carte bleue ده نوع من أنواع الفيزا بس موجود في فرنسا. par chèque ولا بالشيك. ou en espèces، الاسباس اللي هو فلوس كاش. je paye en espèces. sur quel quai se trouve le train؟ sur quel quai؟ الكي اللي هو ايه؟ الرصيف ده اسمه كي. تمام. sur quel quai se trouve le train s'il vous plaît؟ في أي رصيف سيقع القطار أو يوجد القطار من فضلك. quai numéro 3 قطار رقم 3. n'oubliez pas de composter votre billet، لا تنسى أن تختم أو الختم هنا اللي هو عن طريق جهاز معين بيقطع حتة من البييه عشان تبقى كده كأنها ايه اتختمت. ميرسي اوفوار، ميرسي ومع السلامة. كده احنا عرفنا ازاي نحجز تذكرة على جار. وبكده نكون وصلنا لاخر الفيديو بتاعنا. اتمنى ان يكون الفيديو اعجبكم، والى اللقاء في فيديوهات تانية كتيرة. كان معكم مسيو كريم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.